مجموعة من الشباب طباخين. هو بيشد الجلد، بيفصل الجلد عن اللحم، بس بطريقة بحيث الجلد ما يتقطعش، إنه زي ما قلت لكم هو محتاج شكل الجلد. فعلا. فعلا هو ممكن، هو جلد التعابين على ما أظن غالي. شوف، طلعوا الجلد، طلعوه مظبوط ومسواي، ما فيهوش أي قطع ولا أي حاجة، مظبوط كويس زي ما أنا هجرب فيديو. وهم طبعا ده هيبتدوا في الطبخ، خلاص هيطبخوا، حطوا لبن وحطوا، وبيشربوا طبعا عشان يظبطوا الدنيا والمزاج يكون رايق، يشتغلوا بدماغ عالية يعني بمعنى صح. هيبتدوا تقطيعها ويقطعوا البصل، هيبتدوا يطبخوا. لا هم هيطبخوا خلاص. وانا كنت فاكر ان هم يكتفوا بالجلد بس هم استمروا بيكملوا. في اللي بيولع الفحم، وفي اللي بيعصر الليمون على هتعمل ايه يا عم؟ يا عم هتعمل ايه؟ انت واخد بالك انت دي لحمة ايه؟ ده انت، ده هيعمل كباب، ده هيعمل كباب. انت واخد بالك؟ هيعمل كباب من الاناكوندا، كباب على الفحم، كباب تعابين. مبسوطين والله. هم شكلهم الاكله دي مش اه يظبط ويعمل توابل والدنيا ماشيه زي الفل. كل واحد سيخ الاكله دي كانت هتبقى اجمل لو في اي حاجه تاني، في اي لحوم تاني غير اللحوم اللي انتوا شفتوها، لان اكيد انا متاكد ان النوعيه دي من الفيديوهات مش هتعجبكم، لان انا اللي نشر الفيديوهات دي مش النوعيه دي، ما عجبانيش. فان شاء الله في القادم هتشوفوا فيديوهات احلى. لو مش مشترك في القناه اشترك في القناه وفعل الجرس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.